أهلا وسهلا بكم مجددا. منذ أشهر الحقيقة والبرنامج هلا أقصد يسأل المسؤولين في وزارة الصحة عن عدد المدمنات في السعودية، إلا أن الإجابة تأتي بلا إحصاءات والاكتفاء بإحالتهن للمستشفيات النفسية. وعندما سألنا عن خطورة هذه المستشفيات أفادوا بأن نتائجها غير مضمونة، الأمر الذي دعا إلى افتتاح قسم النسائي لعلاج المدمنات بمستشفى الأمل في محافظة جدة بعد سنوات من الانتظار والتخطيط والدراسة، إلا أن هذا القسم كغيره من الأقسام لا يستقبل المدمنات إلا بحضور ولي الأمر. فما هي أحوال المدمنات ولماذا تغيب المعلومات والإحصاءات، ومن يتحمل مخاطر علاجهن في المصحات النفسية، ولماذا ترفض الوزارة علاجهن إلا بحضور ولي الأمر؟ سنحاول الإجابة على هذه الأسئلة وأكثر بعد أن نشاهد هذا التقرير لزميلي صبري آل محمد. مستشفيات الأمل المرفق الصحي المتخصص لعلاج حالات الإدمان في السعودية، ومن اسمها يمكن لك أن تتخيل المعنى الذي يهدف إلى إعادة الأمل والحياة السوية لكل هؤلاء الذين ابتلوا بإدمان المخدرات من الرجال، قبل أن يدرج أخيرا قسم لعلاج الإدمان لدى النساء بعد طول انتظار. ما زال يعني الواحد بيعد أنه الإقبال على العيادات في الفترة الأولى اللي كانت فيها قبل افتتاح قسم التنويم، وما زال الإقبال يعني محدود وأقل مما نتوقع من حجم المشكلة الحقيقي، لكن هذا مفهوم، ونتوقع أنه يعني وعي الناس فيها أولا، بعدين الناس لما بتجي يعني بيصير في نوع من المعرفة. مشكلة الإدمان في الغالب بتدخل في كثير من الجوانب، يعني في الغالب الشخص اللي يقع في الإدمان بيكون معرض إلى مشكلات صحية ونفسية واجتماعية، وأحيانا بيكون في مشكلات قانونية، فكلها يعني بيتم النظر فيها قبل إعطاء التشخيص النهائي للحالة. أنت بتتكلم عن مرض، المرض ده بيصيب المرأة وبيصيب الرجل، والاثنين إنسان، والاثنين بتدفعهم نفس العوامل، والاثنين بتكون مترتب عليهم نفس النتائج، ما في فرق. لكن يمكن الفرق الوحيد في رجل وسيدة الاستحياء اللي بتيجي به الأسر بالسيدات، وده علشان إحنا لسه بادئين في علاج السيدات. خطوة على الطريق الصحيح أصبحت أخيرا أمرا واقعا تمخضت عن ولادة قسم مجهز بالكامل لعلاج المدمنات بسعة استيعابية تقدر ب20 سريرا معدل استقبال الحالات التي تصل طلبا للعلاج، 9 أسرة منها للتنويم و9 أخرى لنزع السموم، وسريرين تم تخصيصهما للحالات الطارئة تعمل على مدار الساعة. عادة عندنا بيستغرق البرنامج في إزالة السمنيات من أسبوعين إلى 3 أسابيع، بعد كذا ننتقل للمرحلة التالية اللي هي تعديل السلوك، اللي في الغالب تصل من 2 إلى 3 شهور اللي مرحلة تعديل السلوك، بعد كذا ننتقل للمرحلة اللي هي المرحلة التأهيلية، وتقريبا الفترة مماثلة من 2 إلى 3 شهور. الجميع هنا يقدم العون لطالبات العلاج، وتعامل الحالات بخصوصية كاملة تضمن سرية المعلومات، ويشرف عليها كادر طبي يمتلك رصيدا جيدا من الخبرات لعلاج هذه النوعية من الحالات، بدءا بالجانب النفسي والاجتماعي ليتكامل مع الجانب العلاجي الطبي الذي يتعاطى بشكل دقيق مع سجل المريضة في الإدمان ونوعية المواد التي كانت تتعاطاها، ودراسة الأسباب التي جعلتها تقع في شراك المخدرات. لكي يقيم المريض التقييم لابد من معرفة مدة التعاطي أو التاريخ الذي بدأت فيه المريضة وهي تتعاطى أي مواد مخدرة، نوعية المواد، الحالة النفسية للمريضة نفسها. الثلاثة أشياء هذه هي اللي توضع عليها الخطة العلاجية لهذه المريضة. رغم حداثة الأقسام النسائية التي تعالج المدمنات بالمملكة، إلا أن الخبرة الطويلة لمستشفيات الأمل ونوعية العلاج المتقدم تعطي تباشير إيجابية للنتائج المتوقعة من هذا العلاج. لبرنامج يا هلا، صبري آل محمد، جدة. ليل الليل يا صبري، والأخصائيين ما طلوا إلا في برنامجنا طلوا. هذه ليل الليل يا صبري والمحبين ما طلوا، دائما كل ما شفت صبري أتذكرها. عموما أول شيء أبدي إعجابي بثوب الدكتور محمد الحامد مبدئيا، ومعنا في استديوهاتنا من هناك جدة استشاري الطب النفسي الدكتور محمد الحامد، وينضم لنا من هناك مدير مركز إرشاد الخدمات الاجتماعية والأسرية
في محافظة جدة الدكتور حاتم الغامدي. وأبدأ الحقيقة مع الدكتور، يعني طبعا نحب بس أقول ملاحظة أنه مسؤولي مستشفى الأمل في جدة اعتذروا عن المشاركة لأسباب تتعلق بظروفهم الخاصة، وأخرى لعدم وجود صلاحيات الحديث لوسائل الإعلام. وأبدأ الحقيقة مع الدكتور محمد الحامد. أهلا وسهلا بك دكتور محمد. بعد تخطيط والدراسة طويلة سمحت وزارة الصحة أخيرا بافتتاح قسم نسائي مستشفى الأمل في جدة. هذا ما قاله مدير المستشفى الدكتور أسامة آل إبراهيم للصحفيين. برأيك لماذا استغرق إنشاء مركز صغير للنساء كل هذه السنوات، على الرغم أن جدة فيها أعلى نسبة من المدمنات بحسب التقارير الصحفية وليست وزارة الصحة؟ والله في حقيقة الأمر، أولا مساك الله بالخير والمشاهدين جميعا. يعني الجواب على هذا السؤال يعني لا نملك إجابة واضحة حقيقة. موضوع علاج الإدمان لدى النساء والسيدات هذا الموضوع طرح منذ سنوات طويلة. يعني أنا أذكر أني شاركت في بعض الاجتماعات قبل 10 سنوات من الآن لافتتاح وحدة في مستشفى الأمل في جدة خاصة بعلاج النساء، لكن الأمور يعني لا تتعدى كونها نقاشات في اجتماعات وتطوى الصفحات وينتهي الأمر دون وجود خطوات إيجابية أو يعني الوصول إلى حلول لمثل هذه الظاهرة. وأنا حقيقة يعني من هذا المنبر أستغرب يعني التأخر في مثل هذا الأمر في علاج الإدمان. الإدمان الآن على مستوى العالم يعتبر مرض مثل أي مرض آخر، فبالتالي الإدمان لدى النساء حق مشروع للمرأة أنها تعالج من قضية الإدمان، حتى وإن كان هنالك نظرة لها علاقة بخصوصية المجتمع السعودي وإلى آخره من هذه الخطابات ومن هذه الشعارات اللي بنسمعها كثيرا. لكن هذا لا يتعارض أبدا، يعني وجود العلاج في منشآت سواء في القطاع الحكومي أو القطاع الخاص لا يمنع ولا يتعارض أبدا مع خصوصية هذا المجتمع. لكن الغريب في الأمر أن الخطوات دائما خطوات بطيئة جدا والتنفيذ أكثر بطء. إيش السر خلف الموضوع هذا؟ أنا لا أجد إجابة للموضوع ده. وأيضا في نفس الوقت القضية ليست فقط في القطاع الحكومي، ولكن إلى الآن في القطاع الخاص لا زال غير مصرح بشكل رسمي لعلاج الإدمان. لا زالت اللجنة الوطنية لمشكلة الإدمان تناقش قضية السماح للقطاع الخاص بعلاج حالات الإدمان، وهذا أمر في منتهى الغرابة. لا نعرف إيش أسباب التأخر فيه، ويعني الأمور يعني عليها العديد من علامات الاستفهام. نعم. طيب دكتور حاتم، تؤكد وزارة الصحة أنها تتعامل مع المدمنة بسرية تامة، لكنها في الوقت نفسه لا تستقبلها إلا بولي أمرها. كيف تقرأ هذا التناقض وما هي معايير السرية برأيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لك أخي علي. يعني هو حقيقة أنه وزارة الصحة يعني قاعدة تتعامل مع المشكلة وليس مع الحل. يعني هو حقيقة أنه مشكلة الإدمان وإن كانت ظاهرة، لكن ما نقول أنها ظاهرة متفشية لدى الفتيات، يبقى المشكلة الأكبر عند الرجال، وإن كانت ما في أرقام إحصائية على مشكلات الإدمان لا عند الفتيات ولا عند الفتيان. حساسية المجتمع السعودي في أنه ولي الأمر أنه يتقدم قد يكون، خليني أنا ألتمس لوزارة الصحة العذر، خليني أقول أنه هذه الفتاة لابد أن تأتي بولي أمرها حتى يشرف على أو يكون موافق ضمنيا أنه يشرف على عملية علاجها. أو لا، في ولي أمر راح يرفض أنه بنته تعالج من الإدمان يعني مثلا؟ لا، ما هو ما ممكن انه كثير، يعني هو خوفا من الفضيحه، خوفا من انتشار السمعه السيئه. لا بس في شغله هذه مثل الستر على اخواننا في الهيئه. مثلا عندما يتم القبض على فتاه يتم الاعفاء عنها ولكن بحضور ولي امرها، واذا حضر ولي امرها انتهت قضيتها. يعني بالتالي ممكن يصير في مشكله اكبر. لكن في نصح، في طريقة، في أكثر من أسلوب. لكن موضوع الإدمان تحديدا لا أعتقد أن هناك أب يمانع من أنه بنته تعالج من الإدمان. يعني ممكن لو حضر ولي الأمر أنه يكون دوره أنه يرفض، لا سيبارك ذلك، ولكن ممكن بعد ذلك يصير في مشكلة كبيرة. فبالتالي انتفت موضوع السرية نهائيا. ما هي السرية؟ يعني هل احنا نتوقع من وزارة الصحة أنها تطلع في التلفزيون وفي الراديو تقول عالجنا بنت سعودية مدمنة،
أو راح تمنعها أنه الأطباء يدخلون عليها؟ هي السرية أنه والدها وذويها ما يعرفون يعالجونها، ويتم يعني إعطاء مواعيد في المستشفى ويتم معالجتها. هذه السرية اللي نعرفها. اي نعم. انا لا التمس لاولياء الامور العذر، ولا التمس لوزاره الصحه العذر. انا كل كلامي اني انا ابغى اقول لك خليني انا يعني اتكلم من واقع عقليات هؤلاء. هم يقولوا هذا الكلام، هل هو صحيح ولا خاطئ؟ بالتاكيد هو امر خاطئ. حق العلاج هو حق مشروع لكل من يعاني، وزي ما تفضل أخوي الدكتور محمد الحامد أنه أصبحت ظاهرة الإدمان هي ظاهرة مرضية لها أبعاد نفسية واجتماعية وأسرية، للمريض له الحق أنه بطلب العلاج من غير ولي أمر. هذا اللي أنا أقوله يعني. لكن أنه ترفض وزارة الصحة يعني علاج هؤلاء الفتيات من غير موافقة أولياء أمورهم، هذا أمر داخلي هم يتصرفوا فيه. لكن هل أنه هذا الأمر صحيح ولا خاطئ؟ لا، أنا أعتقد أنه الأمر خاطئ، وأنه المفترض أنه هذه الإجراءات اللي مخولة لوزارة الصحة بأنه لا تتقبل الفتيات في علاجهم إلا بوجود ولي أمرهم، هذا أمر مجحف يعني في حق الفتاة. لا بده يكون لدينا شجاعة. يطلع وزير الصحة، نعم. يطلع الآن وزير الصحة وحده كلا يقول أي فتاة سعودية مدمنة ترى بنعالجها بسرية، بس تعالوا تعالجوا. هذا الدور الاجتماعي، الدور الحقيقي. يقول سنتكتم سنعالج. هذا المنطقي، لأنه هذا أول شيء لا يتنافى لا مع شرع ولا مع دين ولا مع أي شيء. إنك تعالج إدمان بالعكس هذا شيء سامي ونبيل إنك تعالج الإدمان. عموما أعود لك دكتور محمد. في يناير 2010 قال وزير الصحة السعودي الدكتور عبد الله الربيعة لصحيفة عكاظ أنه لا حاجة للتوسع في مراكز علاج المدمنات لأن أعدادهن قليلة جدا، على الرغم أنه لا يستند إلى إحصاءات عندما قال ذلك، في حين يتم إحالة المدمنات إلى المستشفيات النفسية لتلقي العلاج. كيف تعلق على هذه المعلومات؟ والله شوف، للتعليق على هذا الأمر، أولا أنا أستغرب يعني أنه يكون في عندنا تصريح في أمور مثل هذه القضايا الحساسة دون أن تكون لدينا الإحصائيات الكافية. للأسف معروف عنا أننا إحنا في عندنا دائما خلل وفي عندنا نقص في قضايا الإحصائيات على أكثر من مستوى، ليس على المستوى الصحي فقط وإنما على مستويات كثيرة. مراكز المعلومات عندنا محدودة، عملية الإحصاء ربما فيها خلل، فيها خطأ، فيها نوع من الضعف. هذا الأمر يعني موجود، لكن ما نلاحظه من الناحية السريرية، يعني من ناحية المشاهدة والملاحظة من خلال الخبرة في التعامل مع الحالات، أنه توجد حالات، يعني لا نستطيع أن ننكر أنه لا يوجد حالات. نحن لسنا بالمجتمع الملائكي، إنما نحن مجتمع مثل أي مجتمع إنساني آخر، لدينا كل ما هو موجود في المجتمعات الإنسانية الأخرى. والإدمان هي مشكلة أو تعتبر مشكلة دولية وعالمية على مستوى العالم، ليست مشكلة تخص مجتمع دون مجتمع، إنما هذه مشكلة يناقشها العالم بأجمعه، وتبحث كل المنظمات الدولية لوضع حلول حقيقية وواضحة. لكن حقيقة إحنا في حل المشاكل دائما يفترض أننا عندما نبحث لحلول لمشكلة ما لابد أن تكون لدينا الدراسة العلمية الكافية، لابد أن تكون لدينا الإحصائيات بحقيقة الوضع، وهذا الأمر فيه خلل. والخلل ليس فقط في الإحصائيات، إنما مشكلة وزارة الصحة مع الأمور النفسية لا زال فيها أيضا نوع من الإهمال وعدم الاهتمام كما يوجد اهتمام بالأمراض العضوية. لأنه يعني على سبيل المثال، يعني الشيء بالشيء يذكر، قوانين ولوائح العلاج أو علاج المرضى النفسيين لا زالت إلى الآن لوائح مؤقتة، رغم أنها لها أكثر من 30 سنة وهي مؤقتة. وإلى الآن يعني منذ فترة يمكن طرح في مجلس الشورى مناقشة قانون جديد لعلاج المرضى النفسيين، ولم يتم إقراره إلى الآن. هذه القضايا يفترض أنها منذ سنوات أنها تكون جاهزة لدينا، وقوانين مثل هذه يعني مثل ما يسمى بالمنتل هيلث اكت الموجود في الغرب يفترض أنه يكون موجود لدينا. هذه القوانين تحمي المريض وتحمي الطبيب وتحمي كافة الأطراف المعنية بالعلاج النفسي.